صحتكم مزيان، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ذكرى مولد نبوي سعيد ان شاء الله، الله يدخلوا عليكم الصحة والسعادة يا رب، والمزيد من العطاء، وتحققوا داكشي كاع اللي في بالكم، ويكون هذا العام احسن من العام اللي فات. الحال ديالنا راه حال اليوم من 10:30 ديال الصباح حتى 9 ديال الليل ان شاء الله، فمرحبا بكم والف الف مرحبا. الناس، بغيت نقدم لكم واحد الاعتذار اليوم في هاد الذكرى المولد النبوي على شي هضره قلتها في ال live البارح. صراحة ندمت، والله ما نكذب عليكم. كان بالامكان كيفاش نقطعها من الانستغرام واليوتيوب، غنقطع باقي في اليوتيوب mais الانستغرام ما عرفتش كيفاش نقطعها. على كل حال كنعتذر منكم، لان ماشي ما خصناش نكون هكاك، صراحة ما خصنيش انا نكون هكاك، وما خصناش كاملين نكونوا هكاك، وخصنا نحترموا حتى هاد الذكرى ديال المولد النبوي. donc كنعتذر منكم بزاف بزاف بزاف، ووعد ما يتعاودش داك الشيء ان شاء الله، لان كانت لحظة ديال الواحد كنقول لكم صعيب نتحكموا في النفس ديالنا، كانت لحظة اللي vraiment تنرفيت شوية لان.